رسالة دي عليك الله شيروها، خلوها تصل الغادة، تصل الغادة. شوفوا يا ناس هوي، قواتكم دي فيها ناس مندسة عديل، فيها جواسيس. اي زول انضاف لكم في الحرب دي من الجيش اتشال برا. اي مستنفر استنفر لكم في الحرب دي من العاصمة دي بالذات انشال برا. القوات اللي في الخرطوم دي لازم تتغير شوتليا شوتليا. زول واثقين فيه ثقة عمياء كدي يقعد في الخرطوم دي يقاتل فيها ويشتغل فيها استخبارات. استخباراتكم دي ذاتها ما بتنفع عديل. استخباراتكم جواسيس، قاداتكم جواسيس، ناس بايعين القضية، سلموا البلد دي كلها تسلم مفتاح عديل. الشغلة دي كدي ما بتجي والله العظيم، تاباها ترضاها، احنا ما عندنا فيك فهم. انت الشغلة دي كان بايعينها، كلكم بايعين قضيتكم دي، ورينا قول لنا احنا بايعين القضية دي، والدم اللي انسفك ده ما دايرينه وتنازلنا منه، واهل الشهداء ربنا يعوضكم، واحنا نرفع وكلنا لربنا ونتنازل من الموضوع ده، عشان ما نقوم ننبح في الميدان وفي الميديا وفي كله. اسمعوا كلامي ده كويس. الموضوع ده الناس القوة في الخرطوم دي تتغير عديل، ما دايرنا عديل، ما دايرنا. كان بقيت دمنا لحمنا، كان بقيت اي زول تاني، ما دام بقيت عميل انت تاني معانا ما بتنفع. الحاجة الثانية، انتوا ناس الميادين ذاتك، انت ان شاء الله جندي شغال في مساحات القتال دي، عرفت القائد ده جاسوس او عرفته خاين، صفي. داير بشنو في الاشتباك ده؟ صفي زول داير بشنو؟ وريني الدار. انت اخوك مات في القضية دي، ابوك مات فيها، ود عمك مات فيها، ود خالك مات فيها، فقدت فيها ما فقدت اعظم الرجال. يجيك واحد ود حرام من دس يبقى لك جاسوس في نفس ذخيرة ما بوزعها للناس عشان تقاتل، دايرين بشنو خاطينه؟ هو يا ناس، هو يا قادات، الناس القاتلوا يكون ده دم، ما دم ما مويه، ده دم، ده البشر. يبقى انتوا قادات الدعم السريع مفتحين عنكم دي كويس، بتشوفوا بتعادلوا المصايب دي، بتحلحلوها حلحلوها، ما بتحلحلوها. نحن ما عندنا ناس بموتوا ساكت يا زول عديل كده. فقدنا ما فقدنا في القضية دي، اغلى لنا ناس فقدنا، ولسه ناس مرابطه من اول الحرب لغاية تاريخ الليلة، لا رجعوا لمره، لا رجعوا لام، لا رجعوا لبنت عم، لا رجعوا لاهل. قاعدين ورابطين صلبان ديل ذخيرتهم، رابطين حمالاتهم في صلوبهم، وقاعدين حارسين القضية دي، حارسين القضية دي. يبقى كل مرة انا تجيب لي قايد ود حرام يسحب لي، اسحب من هنا وتعال من هنا وامرق من هنا، لا لا لا، الشغلة دي كده ما مقبولة. تراجعوا استخباراتكم دي، استخباراتكم دي شات جواسيس يا زول، كل استخباراتكم دي غرف استخباراتكم دي جواسيس. ما تجيب لي امنجي من رابع من شطر الكيزان تجيبوا تشغلوا لي هنا تقول لي يكون لنا استخبارات، ده بيزيك، ده ما بتستفيد منه حاجة. جيب لنا رعاوية البلدان شغلوا لنا استخبارات، رعاوية المعوز ده يجيبوا هن يشتغلوا استخبارات، لكن احنا ما دايرين لنا زول امنجي من دولة 56 من ضعف يجي يشتغل لنا استخبارات او تمسكوا موقع حساس. المواقع الحساسة دي مسكها لرعاوية البلدان يا سيد القائد. نحن فترنا من الموضوع ده.